شفتوا. السلام عليكم، رجعت لكم من مطبخ أكلة هنية. أقدم لكم مخلل الثوم. عندي كمية من الثوم، وعندي أعشاب، عندي زعتر، وعندي فلفل أسود، وعندي معدنوس، وعندي شرايح ليمون مع القشر، وزيت زيتون، وربع كوب تقريبا عصير ليمون. وخليت هنا سائل مي كوب، وكوب خل أبيض، وصار عندنا المجموع كوبين مثل ما عودتكم. السائل نصه يكون كمية الملح، خاشوقة واحدة ملح مال الأكل. هسه بداية نروح للطباخ، نخلي هذا نفوره لمدة دقيقتين بس فقط، وأرفعه من الطباخ. الغاية من هالخطوة إنه نتخلص من رائحة الثوم اللي تكون بالثوم، حتى من ناكله تكون بدون رائحة. دقيقتين وأرفعه، أصفيه دقيقتين وأرجع لكم. بعد ما خليت الثوم على النار دقيقتين وفار شوية، صفيته من المي ورجعت غسلته بمي بارد. وهسه راح اخليه بالشيشة مع الأعشاب. أول شي أحط عصير الليمون شوية بكل شيشة اللي أكبس فيها، وأخلي كمية من الثوم هنا. أحط كمية من الثوم، وبعدين أي أعشاب انتو، مثلا هسه أني هاي راح أخلي بيها زعتر، بالإضافة إلى شرائح الليمون مع القشر، أخليها همين مع القشر مالتها، وهمين ثوم طبقة من الثوم، وزعتر همين، زين. وهسه اخلي محلول اللي حليت كوب خل ابيض وكوب مي وخاشوقة ملح وخاشوقة صغيرة شكر. راح اخليه الى ان تنترس هذه الشيشة، واخلي فوقها زيت زيتون حتى يحافظ عليها وهم يعطيها نكهة. كمية من زيت زيتون شوية في العلبة اللي فوق، حتى تاخذ من طعم الأعشاب ومن طعم الليمون ومن طعم زيت الزيتون، ويطلع فد شي كلش روعة. شوفوا عزيزاتي، وهاي هم راح اسويها هم كمية من الثوم، وحخلي بيها فلفل اسود صحيته ومعدنوس، وهم كمية من الثوم وشرايح ليمون همين. كل هاي الاشياء تعطي طعم كلش طيب للثوم، ومعدنوس همين طبقة اخيرة، زين. من سائل المحلول اللي حليته، وهمين فوقها زيت زيتون، واي اعشاب عندكم يعني يصير تخلون بيها، مثل اذا عندكم سماق او عندكم ورق لورو او ريحان مجفف، اي شيء ممكن تخلون اي اعشاب انتو حابيها تنطي طعم طيب. شوفوا عزيزاتي،
هسه انا سويت هذني، اكتفيت بهذني، وهاي البارحة اني هم كنت مسويتها هاي. اتمنى عجبكم هذا الفيديو مخلل الثوم. اذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك، وشكرا جزيلا، تحياتي.